البحري اسناد تصميم وإنشاء سفينة صيد كبرى من الحديد لوزارة الدولة للإنتاج الحربي، وذلك لتدريب طلاب التخصصات البحرية بالمدارس الفنية بالإسكندرية عليها خلال العام الدراسي والتدريب الصيفي للاستفادة منها فعليا في توفير فرص عمل مستقبلية لهؤلاء الطلاب. تخريج طلاب محترفين في مجال بناء السفن البحرية أحد الأهداف الرئيسة التي تبناها قطاع التعليم الفني بوزارة التربية والتعليم مؤخرا بالتعاون مع وزارة الإنتاج الحربي لتصميم وإنشاء سفينة صيد كبرى لتدريب الطلاب عليها أثناء فترة الصيف. قام الزملاء في الإنتاج الحربي مشكورين بتنفيذ جميع بنود أمر التوريد. تم شراء مركب حديد حديثا. في الزمن القديم كنا بنشتري مراكب خشب، انما الان الاتجاه العام شراء وتصنيع مراكب حديد، طبعا لما فيها مواصفات فنيه افضل من المراكب الخشب، زائد ان العمارات بتاعتها اقل تكلفه من المراكب الخشب. تجربة رائدة تطبقها إحدى مدارس التعليم الفني بالإسكندرية لاستحداث مناهج نظرية وأخرى عملية للارتقاء بمهنة الصيد وما يتعلق بها من صناعات مكملة. مدرسة توسن الصناعية بتقوم بتعليم وتنفيذ المنهج التعليمي لطلبة الملاحة كيفية الصيد بالجر والشنشلة وكيفية استخدام الأجهزة الملاحية اللي فوق المركب، وكذلك طلبة المحركات البحرية مستقبلا إن شاء الله. ومع تطوير الترسانة البحرية بالإسكندرية فإن تلك الفئة المختارة من خريج المستقبل سيعملوا على خلق فرص عمل جديدة وسيسهم في القضاء على جزء ولو بسيط من مشكلة البطالة. شريف رضوان، التلفزيون المصري.